السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينكم. اللعب من قناة بلاي فروم جيكوب، حلقة جديده. طبعا هواي اجتني تعليقات على سلسلتي بماينكرافت اللي على الموبايل، نسويها على الجوال طبعا ويا الشباب. وهواي قالوا لي لعوب شلون سويتوا server، وهواي سالتوني سووا حلقه، وقلتوا لي انه نسوي حلقة عليها شلون انه نسوي server. طبعا الشغلة بسيطه، عندك طريقتين تقدر تسوي بها. الطريقة الاولى طبعا كلش سهله، اذا كان اخوك او صديقك اثناء يعني يمك بالبيت او انت يمه بالبيت ومتصلين اثنيناتكم على نفس الشبكه، تقدر فقط بس تفتح ماينكرافت، تدخل هنا نشوف على اصدقاء، هاي ال friends، تلقي هنا موجود اسم صديقك وموجود يمه اونلاين. وطبعا ال server ياخذ بس خمسة اشخاص ومجاني، هي هاي اللي ميزة بيه حلوة، مجاني. هذا فقط الشغلة السهلة. الشغلة الثانية، اذا كان صديقك او اخوك او يعني اصدقائك او تريد تلعب وياي وانت كنت يعني بمحافظة وانا بمحافظة وانت بمنطقة وانا بمنطقة، المهم يعني انت بعيد عني، ايش راح تسوي؟ راح تحتاج تسوي لك حساب بال اكس بوكس. شلون نسوي حساب؟ طبعا تشوفون هاي العلامة اللي قدامكم، شوفوا هاي اللي راح اخلي فوقها سهم، تدخل عليها. ورا ما تدخل عليها يقول لك افتح لي اياها بمكان على مود تسجل بها شنو؟ حساب. طبعا راح اشرحها لكم بالتفصيل واتمنى انه تفهمون. ورا ما تدخلون راح تطلع لكم الصفحة مال الرئيسية مالت الاكس بوكس، شوفوها هاي بماينكرافت. طبعا هنا نشوف هاي ال sign in، اذا كان عندك حساب انت طبعا مسوي راح قبل تسجل بيه، واذا كان ما عندك حساب اكيد راح تنشئ حساب، واغلبيتكم انتم ما عندكم حسابات، ف يعني لازم تدخلون وتسوون حساب. فالمهم هسه ننتظر التحميل شويه، انه النت زفت، فننتظره يحمل على ما يفتح. يلا افتح، يلا يا معود. فتح، حلو. شوف طلعت لك هاي مال مايكروسوفت، هاي الفوق، شوف العلامة الاربع مربعات هذا. شوف هنا يقول لك اكتب الحساب اللي انت مسجل، واذا ما مسوي هاي create one، يعني سوي لك حساب واحد ويعني تسجيل جديد مثل ما نقول. شوفوا حفظ الخطوات، يعني اريد تكون الذكي يحفظها، مو نظل انه دايخين ومدري شنو. فالمهم انه اتمنى تفتهمون الشرح. ورا ما فتحنا شوفوا ايش طلع لكم هنا، ال first name والاسم الثاني، الاسم الاول والاسم الثاني. طبعا تختار اسم بعناية، اذا ما قبله سوي مرتين ثلاثة، لازم اسمك ويما رقم او فد شي، لازم هيك اسم طويل او رقم، لازم انه اسم يكون ما موجود مسجل بالاكس بوكس. هنا تسجل بيه الايميل، تجيب الايميل مالتك، يعني الجيميل مالتك تسجله هنا. شوفوا هنا الشغلة الثانية ال password، هنا ال password تتأكده مرة ثانية. هنا البلد تختار العراق، طبعا هو مختار لك العراق. هنا التاريخ، اليوم، الشهر، هذا الشهر، هذا اليوم، وهاي السنة. حلو. هذا هنا الجنس، تختار هذا ال male يعني الرجل، وال female يعني انثى، وهذا الثاني يعني غير، لا انثى يعني حيوان. هنا الشغلة الثانية انه تختار البلد مالتك، المفتاح مالته، مثلا تختار العراق. هسه وين العراق؟ العراق، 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 يطلع لك وين موجود كل البلدان، فتلقاه هسه هنا نعتقد. وينه؟ وينه؟ هذا العراق، شوفه. لا، هذا ايران. وين العراق؟ هذا العراق، شوفه. هنا تكتب رقم تليفونك، وورا هنا تنقل هذا الرمز، شوفه بالمربع، تنقله هنا وتعطيه next. طبعا تعطي هاي صحيح وتعطيه هنا create account، راح يسجل الحساب. ورا ما يسجل راح يجيك رمز عليه من على الجيميل، تفتح حسابك الجيميل تفتحه، راح توصل لك رسالة بها رمز، تدخل الرمز هنا تاكده، وورا ما تاكده راح يفتح، راح يعطيك تسجيل دخول، سجل الحساب مالتك وسجل الرمز وراح يسجل. الشغلة الثانية انه شلون ورا ما هسه خلصت وفتهمت انه الشغلة شنو، هسه راح نرجع الماينكرافت. هاي ماينكرافت رجعنا لها. يلا يا ابوي فتحي. فتحت ماينكرافت. ورا ما فتحت انت يعني وسجلت حساب وكملت السالفة كلها، طبعا اذا ما فتهمت تعيد الفيديو مرتين ثلاثه، ف يعني مشاهدات يزيد، يعني اقصد انه المهم تفتهمون. هذا طبعا ال server مالتي. ورا ما تختار، شوف، تضغط على add friend، راح يظل يبحث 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 يبحث. يلا معود افتح. طلعت لك مثلا ثلاث خيارات، الخيار الاول والثاني تتركن، تروح على الخيار الثالث. طب تكتب اسم صديقك اللي سوى الحساب، مثلا اسم صديق حيدر، حيدر خالد، لا بعد هنا H، وهنا واحد، اوقف، 166 اعتقد هيك اسمه. فنعطيه بحث، راح ننتظره يبحث يطلع لنا الاسم. طبعا اذا كان الاسم صح قبل يطلعك على البحث، اذا كان الاسم غلط لا ما يخليك تبحث. فالمهم هسه راح يظل يبحث يبحث لحد ما يطلع لي. شوف طلع لي هذا، شوفوا طلعت لي صفحته حيدر خالد 166. فتدخل هسه على الخيار الاول. الخيار الاول شوف طلع لك friend، الخيار الثاني معناه مفضلة، الخيار الثاني share name يعني مشاركة الاسم، وهاي ريموفال فريند يعني ازالة الصديق. فهسه انا مخليه على الصديق وتعطيه okay. طبعا هسه شنو؟ صار صديقك. ورا ما صار صديقك انت ايش راح تسوي؟ راح اكيد. تصير صديق، يعني شنو. فالمهم هسه مثل ما فهمتوا انه يعني صار هسه صديقك، وتقدر انه هو هم يقدر يسوي لك العمليه، يضيفك على مود تصيرون اثنيناتكم واحد يقدر يضيف الثاني. فاثناء تقدر اثناء اللعب، خلينا نخرج من هالسالفه. فهسه شوفوا هنا مثل صديقي هسه حسام، شوفوا فاتح اونلاين، يعني هسه اقدر ادخل وياه هسه بكبسه الزر ادخل وياه. هسه انتظرون نشوف نحمل، هسه راح ادخل وياه. طبعا هو بعيد علي بمحافظة ثانية وانا بمحافظة اللي تعرفون احنا دائما نصور. فهسه راح ادخل عليه، بس يمكن التحميل يطول ويصير لغوه، يعني التحميل اللي تعرفون وين راد له شوي النت، لان انتم تعرفون اكيد والله. فالمهم راح اخليكم رابط النسخة الاخيرة بالوصف بال description. اكيد اقول اشوف disconnect، ما ادري انه يمكن هو اعتقد طلع من اللعبه، يمكن هو طلع من اللعبة. فالمهم هسه مثلا تدخل على عالمك انت وتقدر تسوي، طبعا راح يدخل ويتاخر. فالمهم راح اخليكم رابط لها، الرابط النسخة الأخيرة راح أخليكم إياه بالوصف، حملوه. رابطين مو رابط واحد، عم تخاف إنه الرابط الأول ما يتحمل، الرابط الثاني يتحمل أكيد. فالمهم أتمنى وصلنا لنهاية الحلقة. شوفون أنا هسه شوف هسه وين أنا طلعت، مدري وين طلعت، وبعد أخليه يحمل العالم. فشوف هسه هنا تقدر، هسه وين هنا مثلا، حلو طلعت هسه أنا ببيتي مثلا. هسه هنا نشوفه هيك، هنا نشوف invite to the game، يعني من ادخل هيجي طلعوا لي هسه، شوفوا مثل صديقي حيدر، هذا جابر فوق اسمه، وهذا الثاني حسام وحيدر. فهنا أنا اعطيهم هيك، واعطيه send 3 invite، يعني راح قبل تودي له دعوه وراح يجي يدخل وياي باللعبه، يعني توصل للدعوه. فاتمنى هسه يعني افتهمتوا، واتمنى انه تطقون ب like وتشتركوا بالقناة اذا كنتم ما مشتركين. طبعا تعبت هواي بالشرح، فاتمنى واذا ما افتهمت تعيد الفيديو مرتين ثلاثة أربعة خمسة ستة لحد ما تفتهمه. واتمنى تشاركون المقطع لاصدقائكم على مود هم يعرفون انه يسجلون وتلعبون. وطبعا انا اتمنى هم اذا تردون، خلي اخرج واراويكم الحساب مالتي، يعني اذا تردون تضيفون، هذا اسمه بلاي فول 11، اللي يحب خليه يضيفني، احتمال نلعب انا وياه، احتمال يلقاني فاتح فد يوم ويدخل وياي بالتصوير ويخرب التصوير علي، فانتم بعد بكيفكم. فشوف هاي بلاي فول 11. فاتمنى عجبتكم الحلقة، واتمنى استفاديتوا وافتهمتوا، يعني قلت لكم انا عيد الفيديو اكثر من مرة. فاتمنى تفجرون ابو المقطع لايكات، تشتركوا بالقناة اذا كنتم ما مشتركين، وتشاركون المقطع لاصدقائكم، وتشاهدون فيديوهاتنا السابقة. وطبعا السلسلة ما راح اخليكم روابطها بالوصف اذا تحبون تشاهدوها. في امان الله.